السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده واحوال طيبه ان شاء الله، وان القناه ومحتوى القناه نهار على نهار كيرقكم وكيناسبكم وكتلقاو فيه كل ما كيعجبكم. الى عجبتكم القناه ومحتوى القناه ما تنساوش تدعموني بابوني ولايك وتضغطوا على الجرس وتشاركوا القناه مع الناس اللي كتعرفوا. بالنسبه للناس الجداد مرحبا بكم عندي في القناه، ورجعوا للفيديوهات القدام وخليوا لي تعاليقكم والاراء ديالكم، راه هي الداعم والمحفز الرئيسي والاساسي اللي كيخليني نزيد القدام. بالنسبه للناس القدام شكرا بزاف على الدعم ديالكم والتعاليق ديالكم الايجابيه والمحفزه والاراء ديالكم اللي دائما كنشوفها في التعاليق، واخا بعض المرات ما كنجاوب سمحوا لي بحكم ان اليوتيوب ما كنحطش فيه دائما. باغ كونطخ الناس اللي متابعيني في سناب وانستغرام اللي صيفطوا لي شي ميساج كنجاوبهم سور بلاص، وان شاء الله غنولي اكتيف بزاف في اليوتيوب عما قريب يا رب. نتمنى كندخل عليكم شي حاجه جديده، كنغير كنبارطاجي معكم اي حاجه كنديرها. غنخلي لكم سناب شات وانستغرام ديالي للناس اللي متبعيني في اليوتيوب، علاش لا تبعوني في انستغرام ويوتيوب بحكم وسناب شات كندير فيه يومياتي. واليوم ان شاء الله على بركه الله غنبدا معكم بواحد الوصفه اللي هي سهله وبسيطه وكتجي فريمون رائعه ولذيذه، اللي هو الفيلي ديال السومون، يعني السومون فيلي. هاد الطريقه ممكن ديروها الان اي نوع ديال الحوت، وبالاخص الا كان سومون فيلي غديروها فيه وغتشوفوا كيفاش غيجيكم رطب، ما غيجيكمش كي كنقولوا ناشف. هاد الطريقه خديتها من عند الصديقه ديالي، الصراحه هي اللي قالت لي كيفاش غندير لها وتبعت لي زيتاب ديالها، وفريمون كيجي رطب وكيجي هشيش وكيجي رائع وغزال. تبعوا من الاول حتى الاخر وان شاء الله ما غاديش تندموا، وغادي تعتمدوها في الوصفات ديالكم خصوصا في السمك، خصوصا الا كان فيلي ديال السمك اللي ما غيحتاجش بزاف ديال لي زيبيس. على بركه الله غادي نبداو. غنبدا بال ممكن شوفوا انا اختاريت انني ندير هذا البروكولي. ممكن لما كاينش عندكم بروكولي ديروا الشوفلوغ في بلاصتو او لا اي نوع. انا جوست هادو مكملين للسومون فيلي ديالي. ممكن السومون فيلي ديروه بوحدو. انا هنايا غادي نوريكم الطريقه. بنت صاحبتي معايا، قلت لها علاش لا ادخل معايا الكوزينه، وعجبها الحال انها تبدا طيب معايا. فاليوم غنقترح عليكم هاد الوصفات. الخشبيات فريمون رائعين، كيجيو للتقطاع والتقديم زوينين. الناس اللي كيمشيو لايكيا راه ممكن تلقاوهم في ايكيا وتاخذوهم. هي عجبها الحال انها حتى هي تدير معايا وتقطع معايا. غادي نوريكم الطريقه. قطعنا البروكولي ديالنا بيان سور، ما خليناه شويه كبيبر، ماشي صغير ماشي صغير، لانه ملي غادي يبدا يتسلق لينا في الماء دافي. ها نتوما غادي تشوفوا بيان سور الحجم ديالو كيبدا يتقلص، يعني كيصغر. كديروا في ماغمات، يعني كديروا في اي بول فيها الماء، طنجره، اللي عندكم كوكوط بغيتوا تسلقوا فيها سلقوا خليوه على جنب اكوتي بيان سور مع ملح وبزير. بغيتو ديروا الملح والبزار في الاول ديروه مع الماء، ما بغيتوش خليوه حتى الاخير وديروه نورمالمون، لانكم عارفين الشوفلور او البروكولي او هادو كيبغيو انكم تنسموهم بالملحه والابزار، لانهم فيهم واحد المذاق ديال البسوليه ما هما رائعين وصحيين. كما تشوفوا الاساسي ديال هاد الطبخه هو الفيلي ديالنا. كناخذوا الفيلي من بعد ما كيكون هو ديجا راكم منقيه محيده ليه الجلده ديالو. لما محيداش ليه الجلده بيان سور غتحيدوا ليه نتوما الجلده كيف ما كتشوفوا على هاد الشكله، يعني على هاد الطريقه. راه فريمون كيجي لذيذ ورائع. كتعطروه، يعني كتبداو بلي زيبيس اللي هي الملحه والابزار، هادو من الاساسيات ديالنا بيان سور في اي طبخه. غنبداو على بركه الله درنا الملحه وغنديروا الابزار، وعاد غادي ندوزو للتوابل ديالنا. انا غنعطيكم الشرموله اللي درت، وانتم كيبقى عندكم اختياري. الا ما عندكمش هاد الانواع اللي غنقول لكم انا ممكن ديروا غير الشرموله ديال الحوت. كيف ما كتشوفوا كنقلبوها على الجوانب بجوج، يعني هنا درنا الملحه والابزار وغنقلبوها على الجانب الثاني عاود غنديروا الملحه والابزار. انا غنمشي معكم خطوه خطوه باش ما تنساو حتى حاجه، لان فريمون اغلبيه السومون فيلي كيجي قاصح شويه من الداخل اللي كيطيبوا. هاد الطريقه غتخلي لكم السومون فيلي رطيطب ما قاصح ما والو. وما نساوش نطلعوا على البروكولي ديالنا بيان سور، لانه هو راه مكمل البلا ديالنا الاساسيه اللي غنديروا اليوم، اللي فيها الروز والبروكولي والسومون فيلي. كيف ما كتشوفوا معايا غنديروا لي زيبيس بهارات الليمون. قلت لكم الا ما عندكمش هاد الانواع ديال البهارات، مثلا بهارات الليمون
غديروا السيترون، غتعصروا عليه السيترون. هاد البهارات ديال الليمون صراحه كيعطيو واحد اللوغو اللي هو رائع وغزال وكيبنوا لينا السومون فيلي واي نوع ديال الحوت. وغنديروا اون بليس دو سا غنديروا زعتره، راكم عارفين منسمه اساسيه خصوصا الحوت ديالنا، كتعطي واحد التنسيمه غزاله. قلت لكم الا ما عندكمش الزعتر وما عندكمش بهارات الليمون، غديروا عطريه الحوت العاديه. مي لاستيوس في هذا السمو، وقلبوا ديروا على جهتين وقلبوا، ما تنساوش ما تخليوش على جهه واحده بيان سور، لان خصو ندخلوهم لي زيبيس من الجوانب بجوج. الاساسي في هذا البلاو كيخليها. وما تنساوش الروزميري فريمون رائع. واحد الحاجه انا كنت باغا ندير روزميري في البدايه ونديروه في الاخير، نحكم ما بين اليدين لانه كيعطي نسمه زوينه، بحكم ان دخلتيه الفران كيتحرق وكنت وجدت على السريع فاش نسيت. الاساسي هو زيت العود، شرملوه فيه مزيان، ممكن تخليوه حتى يدخل فيه. هذا هو اللي كيخليه كيعطيه هذيك الرطوبيه وما كيعطيش هذيك النشوفيه. يعني فريمون راه كيتحمر لكم من برا مي من الداخل راه كيبقى رطيب وغزال ورائع. وجربوا هذه الطريقه وغادي تعجبكم وغادي تعتمدوها خصوصا في السمو فيلي. جربوا هذه الطريقه. بالنسبه للروزميري راه قلت لكم كنت مفكر على اساس انني نديرو في الاول وفي الاخير، ما نسيت. هذه واحد الصوص ولاتها لي صاحبتي فريمون كتجي رائعه. كتاخذوا الماء كديروا فيه ضامه البنه ديال الحوت، وكتاخذوا الصوص ديال ستيك، اي نوع ديال صوص ستيك. من بعد الضامه ديالنا ديال الحوت ما كتذوب مزيان في الماء، كتذوب هاد الصوص كيجي رائع انكم ترافقوا به ستيك ديالكم. كتاخذوا 2 معالق صغار ديال الفورس اولا ديال النشا. من الافضل لو خديتو النشا، يعني كيخليه بلي كونسونطري، يعني كيعطيه تركيز اكثر. هانتوما غادي تشوفوا معايا. كتبقاو تحركوا ما ديروش واحد الخطا انكم حاولوا انكم تحركوا بالفواق قبل ما ديروا الخشبه، لان بلا ما يتكور لكم. مي كاينه واحد لاستيس اخرى، واخا غيتكور لكم غتبقاو تحركوا ابري راه غتصفيوه. كنزيدوا الصوص ديال ستيك. هذه فريمون طريقه غزاله ورائعه الانواع ديال ستيك. الا بغيتو المرافق ديالهم يعني الصوص ديالهم كيجي غزال. كتزيدوا الصوص ديال ستيك كيف ما شفتوا بهذه الطريقه باش كيعطيكم واحد اللوغو ديال الحلاوه مع الملوحه مع الحموضه. فريمون كيجي غزال ورائع. كتبقاو بالتحرك لين كي هذاك الصوص ديالنا كيختار مزيان. اون فوا غادي يختار معكم الصوص مزيان غيولي عاقد، غادي تصفيوه. الا لاحظتوا انكم ناقصكم هذا الصوص بيان سور غادي تزيدوه. كيبقى حتى كيعقد فريمون كيجي واحد الصوص ما نعاودش لكم عليه. غتجربوه وابري ردوا عليا الخبر ان شاء الله. من بعد ردوا عليا الخبر. هذا من بعد كتصفيوه صافي كيولي الصوص عندكم. كتجيب واحد اللاطه بيان سور كديروا فيها ورق الزبده، يعني كديروا فيها البابي ديالنا ديال ورق الزبده على حساب، ممكن مقله كبيره، ممكن على حساب لا كونتيتي اللي عندكم ديال سومون فيلي. من بعد ما تعطر وخليته تروبوزا، خدا واحد الوقيته ديالو، يعني راه خدا الوقيته صراحه بشرموله خليته فيها. وفي هذيك الزويته غادي نبدا نستف في السومون فيلي ديالي في اللاطه، وما غيبقى عليا الا انني غادي ندخلو الفران. ممكن تستفوه في اللاطه وتخليه عاود ياخذ راحته. الوقيته اللي غتبداو طيبوه غادي تدخلوا، لانه هو ما كياخذش واحد الوقت طويل ديال الطياب، يعني راه ميم با واحد 20 دقيقه صافي كيكون طيب ديالنا. شوفوا الصوص كيفاش من بعد ما خليته وفي زويته العود وهذا الصوص ديالو شفتوا كيطلق. كندوزو لي فريت. بيان سور انا لي فريت حتى هي كندير فيها العطريه كتجي غزاله ومقرمشه خصوصا في القلايه. الناس رجعوا الفيديوهات القدام غتلقاو لي دايره لكم ريفيو على ايرتيك فراير، يعني القلايه الهوائيه. حتى هو لي فريت ديالنا كنسموهم بالزعتر وبالهذا بالعطريه اللي بغينا. المنسمات اللي كتعجبنا تكون في لي فريت. كاين اللي ما كيدير ليها لا منسمات لا والو، راه كتجي غزاله والملحه والابزار ما تنساوش. كندوزو البروكولي ديالنا بيان سور كناخذوا المقيله وكنديروا فيها الزبده وشويه الزيت باش ما كتحرقش لنا الزبده. وكناخذوا البروكولي ديالنا اللي كيكون تسلق وحتى هو كنسموه بالزعتره
والملحه والابزار الا ما كنتوش درتوهم في الاول فريمون كيجي غزال البروكولي. حيد عليا من ان كيقولوا كيجينا باسل ولا هذا الطريقه ديال انكم كديروا البروكولي سوتي كيجي فريمون رائع توب. جربوه وردوا عليا الخبر وما غاديش تندموا، وغادي تعتمدوا هاد الطريقه ديالكم. هاد الطريقه اللي درت انا غتعتمدوها في البروكولي اولا في الشوفلور، يعني الانواع اللي كتقدر ما كيبغيش ياكلها بنادم بزاف، كتجي شويه باسله شويه مره. هاد الطريقه غزاله وزوينه. ديروا بودره الثوم حتى هي كتجي غزاله، ممكن ديروها، انا كنكثر منها كتعجبني كتجي غزاله. ما درتوش بودره الثوم ديروا الثومه العاديه تكون محكوكه حتى هي راه تجيكم زوينه في هذا البلا وغادي تنسم ليكم. ديروا الملحه وديروا الابزار وديروا بودره الثوم. شوفوا بالنسبه لي زيبيس كاينين الناس اذواق، كاين الواحد اللي ما كيعجبوش يكثر مثلا من البودغ ديال الثوم او ما كيعجبوش النسمه ديال الثوم ما بغاش يديرها ما يديرهاش، يدير ملحه وبزار وسكينجبير ونبينا عليه السلام والزعتر. راه ضفتو هنايا نسيت ما قلتش لكم انني ضفتو. دابا السموفيلي ديالنا من بعد ما وجد وخليته كيرتاح في المقيله يعني في اللاطه اللي درت بيان سور غادي ندخلو الفرن. انا عجبني الشكل ديالو المنظر ديالو لا كولور ديالو رائع وزوينات الصراحه. اللي طلقوه نزلوه من الصوص فريمون غزالين. الصوص اللي هو راه شفتو معايا فيه الملحه والابزار بودره الثوم هذا الزعتر ونبينا عليه السلام. كي قلت لكم ما عندكمش هذا الشيء غادي ديروا العطريه ديال الحوت اللي كتماشى لكم بيان سور مع السومو فيلي. غادي ندخلوها السومون ديالنا الفران كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه. غادي نخليه واحد 20 دقيقه تقريبا لانه ما كياخذش طياب بزاف. غندوزو غنقطعوا القزبر ومعدنوس باش غادي نضيفوا البروكولي وغنضيفوه للروز ديالنا للتزيين ومنها الاكل. انتم عارفين القزبر ومعدنوس من الاحسن انه يبقى طري يعني ما ياخذش واحد الطياب ديالو بزاف. كنديروا عقيده ديالو هكا في طاجين وهذا، ولكن ضروري في الاخير يبقى ينسم لينا. كيف ما كتشوفوا السموفيلي ديالي قرب يوجد، البروكولي ديجا واجد، الروز ديجا مسلوق، لي فريت حتى هما علين ما يوجدوا راه درتهم في القلايه. رجعوا ديروا ريفيو شوفوا الريفيو اللي درت انايا على ايرتيك فراير. ها هو البروكولي ديالنا ما شاء الله بنين ولذيذ بحكم انه درتو صوتي بالزبده. لي فريت ديالنا هما واجدين اللي مسمين حتى هما معطرين. غيبقى غير الدغيساج يعني الطريقه كيفاش غنحطو كل واحد والطريقه اللي كيحط فيه. لي فريت كيف ما شفتوا واجد، الصوص ديالنا واجد من بعد ما صفيتو خليت غير الصوص. لي فريت غنقدمهم بهذه الطريقه في هذوك لي باسكيت هذوك السليلات كيجيو غزالين وزويونين. البروكلي اللي حطيته في الجنب والروز حطيته بهذيك الطريقه، يعني تقديم اللي هو سهل وبسيط. نتمنى البلا ديال اليوم تكون راقتكم وناسبتكم. فريمون سهله وفي نفس الوقت لذيذه وكتشبع ومكمله، يعني كاين فيها البروتينات فيها النشويات. يعني اللحم راكم نتوما عارفين فيه الاوميغا 3، يعني بلا شيوه من داك الشرفيع كيف ما كنقولوا خفيفه ظريفه كتوجد في واحد الوقت المناسب وفي نفس الوقت غزاله. تبعوا الطريقه اللي درت بها السومون فيلير غيجيكم فريمون لذيذ وطري. دابا ما بقى لينا الا نجدوه. فريمون ما نقولش لكم غزال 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 من برا كيبان لكم محمر ومن الداخل رطيطب رطيطب. غادي نقدموه بيان سور التقديم راه قلت لكم كيبقى اختياري كل واحد والطريقه كيفاش يقدموه، وغنديروا عليه الصوص من بعد ملي غنبداو ناكلوا فيه وبالصحه والراحه. ونتمنى البلا ديال اليوم تكون راقتكم وناسبتكم وعجبتكم. وما تنساوش تخليو لي تعاليقكم، راه هي المحفز والداعم الاساسي اللي كيخليني نزيد القدام. بالنسبه للروزميري كنت باغا نديرو فوق منه للتزيين بحكم ان اللي طاب معاه ما بقاش كيعطي لا كولور ديالو، مي فريمون بالزربه تدركت صافي حطيت البلا ديالي. ان شاء الله غندير معكم دي بلا جداد، غندير معكم وصفات خرجات فلوغات. خليتكم في امان الله الى فيديو جديد ان شاء الله. نتلاقاو على خير يا رب.